بسم الله الرحمن الرحيم وما يعظم عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ما شاء الله أحسن سبحان الله. ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله لا ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا
Allah, subhanallah, mashallah. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم لا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن Baba Kari Sahab, salamat roh, बहुत खूब. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر لا الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر والسماء
رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد صدق